يقول السائل صاحب الفضيلة، يقول السائل: هنالك من يقول أنه لا يجوز إنزال حديث الخوارج على من يخرجون اليوم في المظاهرات ضد حاكم معين، ويقول أيضا أن هنالك من يصف هذه المظاهرات أنها حراك سلمي ولا ينكرها إلا أهل البدع. المظاهرات ليست من دين الإسلام لما يترتب عليها من الشرور، من ضياع كلمة المسلمين، من تفريق بين المسلمين، لما يصاحبها من التخريب وسفك الدماء، لما يصاحبها من الشرور. فليست المظاهرات بحل صحيح للمشكلات، ولكن الحل يكون باتباع الكتاب والسنة وما جرى في الأزمان السابقة أكثر مما يحصل الآن من الفتن، ولكن يعالجونها على ضوء الشريعة لا على ضوء نظم الكفار والمظاهرات المستوردة. هذا ليس من دين الإسلام، الفوضى ليست من دين الإسلام. دين الإسلام يدعو إلى الانضباط، يدعو إلى الصبر، يدعو إلى الحكمة، يدعو إلى رد الأمور إلى أهل الحل والعقد، إلى العلماء. إن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. نعم. يقول السائل حفظكم الله: هل إذا سمح حاكم بالمظاهرات في البلد لتحقيقها بعض المصالح يجعل ذلك مشروعا؟ الحاكم المسلم الذي يمشي على ضوء الشريعة ما يمكن يسمح بالمظاهرات، إنما يسمح بها من يأخذ بالأنظمة البشرية، فلا يؤخذ بالمظاهرات، وليست من صالح الإسلام ولا من صالح المسلمين. نعم. يقول السائل حفظكم الله: هل يجوز لرجال الأمن السمع والطاعة في منع المظاهرات والمسيرات والاعتصامات التي قد تحدث في بلاد المسلمين؟ نعم، هذا من مهمة رجال الأمر، رجال الأمن أنهم يمنعون هذه الظواهر التي فيها خطورة على المجتمع وخطورة على الولاية وخطورة على المسلمين. فمن حق هذا من مهماتهم، فأن يقوموا بهذا الأمر، لا يعتدوا على أحد، لكن يمنعوا الشر، يمنعوا العدوان. نعم. أحسن الله إليكم. يقول السائل: من يدعو إلى الخروج ويقول أن الخروج عن الجماعة المسلمين لا يعني الخروج بالمظاهرات وإبداء الرأي، بل الخروج المحذر منه هو الخروج المسلح. الخروج أنواع، منه الخروج بالكلام، هذا خروج. إذا كان يحث على الخروج ويرغب بالخروج على ولي الأمر هذا خروج ولو ما حمل السلاح، بل ربما يكون هذا أخطر من حمل السلاح. الذي ينشر فكر الخوارج ويرغب فيه هذا أخطر من حمل السلاح. يكون الخروج بالقلب أيضا، إذا لم يعتقد ولاية ولي الأمر وما يجب له ويرى بغض ولاة الأمور المسلمين، هذا خروج بالقلب. الخروج قد يكون بالقلب والنية، قد يكون بالكلام، ويكون بالسلاح أيضا. نعم. يقول السائل: ما نصيحة سماحتكم لمن يخرج اليوم في مسيرات داخل الأسواق والمجمعات التجارية يضايقون الأسر والعوائل وينادون بإخراج جميع الموقوفين في السجون؟ كل هذا ليس من دين الإسلام. المظاهرات هذه والاعتصامات هذه كلها مستوردة، وهي فوضى
والإسلام لا يأمر بالفوضى، وفيها أيضا معصية لولي الأمر، وفيها ترويع للمسلمين. والذين في السجون إن كان أحد منهم مسجون بغير حق فيبين هذا لولي الأمر، يشرح له، يطلب منه إخراجه بدون مظاهرات وبدون واعتصامات. هذا ليس من الإسلام في شيء، هذه أمور مستوردة، وهذه مبادئ الخروج على ولاة الأمور. نعم. هذا سائل يقول: من مات في المظاهرات التي خرجت على حاكم مسلم ما حكمه؟ مخطئ، الله أعلم حكمه عند الله، لكن هو مخطئ. نعم. يقول: أحسن الله إليكم، من ينكر على الولاة في المظاهرات والساحات والتجمعات هل يعد مشابها؟ نعم، من أتى بشيء مما يخالف الإسلام فهو مشابه لغير المسلمين. من خالف الإسلام فهو مشابه لغير المسلمين في هذا وفي غيره. نعم.